أنا أريد الذهاب إلى حديقة الحيوان لأشاهد الفيل. الفيل؟ وأنا أيضا سأركب على ظهر الفيل. ولكنك تخاف من الفيل. وأنا لا أخاف من الفيل، أستطيع أن أمسك بخرطوم الفيل. ما شاء الله. ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل أنتم مستعدون لمعرفة درس اليوم؟ نعم، نحن مستعدون لمعرفة درس اليوم، وأنا متحمس لمعرفة درس اليوم. وأنا كذلك يا صديقي. اليوم ستأخذون سورة جميلة وتحمل اسم مخلوق كنتم تتحدثون عنه الآن. عرفتها. وأنا أيضا عرفتها. وأنا كذلك عرفتها. بل أنا عرفتها قبلك. وأنا عرفتها وسأحفظها قبلك. كفى مشاكسة يا أولاد، ولنستمع. انظر يا أحمد إلى الحيوان الذي تخاف منه، لقد ورد ذكره في الكتاب العزيز، وله سورة خاصة هي سورة الفيل. ولكن لماذا ذكر اسمه في القرآن؟ جاء دورك يا عبد الرشيد. قبل ولادة رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يحكم اليمن وال متكبر، وهذا الرجل رأى الناس كيف يحترمون الكعبة بيت الله الحرام، فقرر أن يبني بيتا في اليمن ليزوره الناس ويهجر الكعبة، فأمر رجاله ببناء بيت سماه القليس. وهل زاله أحد؟ لا، لم يرضخ الناس ولم يتحولوا عن الكعبة، وظل بيت القليس الذي بناه أبرهة مهجورا لا يزوره أحد من العرب. فماذا فعل أبرهة بعد ذلك؟ قرر أبرهة الأشرم أن يهدم الكعبة. نعم، قرر هدم الكعبة كي لا يجد الناس بيتا غير القليس يحجون إليه، فأمر جنوده أن يجهزوا 13 فيلا ويستعدوا بالسيوف والسهام للذهاب لهدم بيت الله الحرام. وكان أكبر في تلك المجموعة فيل ضخم. وعندما سمع عبد المطلب جد رسول الله صلى الله عليه وسلم اقتراب أبرهة وجيشه من مكة، أمر عبد المطلب لأهل مكة أن يخرجوا إلى الجبال ليحتموا بها، وقال: إن للبيت ربا يحميه. فماذا حدث بعد ذلك؟ زاد غرور أبرهة عندما ترك الناس مكة وخرجوا إلى الجبال ولم يفهموا أن للبيت ربا يحميه، وقال لجنوده: أسرعوا لنهدم الكعبة. ولكن سبحان الله، الفيل ومن بعده فيلة الباقية وقفوا في مكانهم ورفضوا التحرك. فماذا فعل أبرهة بعد ذلك؟ بدأ الجنود ينخزون الفيل بالرماح، ولكنه صمم ألا يطأ بأرجله مكة مهما حصل له. وبعد قليل أرسل الله عز وجل النجدة، فامتلأت السماء بطيور جماعات، كل طير يحمل 3 أحجار، 1 في منقاره و2 بأرجله. وأخذت الطيور برمي الحجارة فوق جيش أبرهة، كلما سقط حجر على واحد من الجيش قتله وفتت لحمه. وفر أبرهة هاربا، ولكنه مات في الطريق. وهكذا حمى الله سبحانه وتعالى بيته الحرام. ما شاء الله، حكاية جميلة. والفيل رائع. هيا نستمع إلى سورة الفيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم
ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق الله العظيم. استمعنا إلى سورة الفيل، وطبعا فهمتم معانيها، وبقي أن يشرح لكم صديقكم. كل سرور طبعا. يقول الله تعالى: أرأيتم ماذا فعل الله بأصحاب الفيل الذين هم أبرهة الأشرم وجنوده إنه جعل كيدهم الذي كادوا به عندما أرادوا هدمها، جعل هذا الكيد في تضليل، يعني في خسارة وهلاك. وماذا تعني أبابيل؟ يعني طيور من السماء جاءت على شكل جماعات. يعني ترميهم بحجارة من سجيل، ترمي عليهم حجارة صغيرة من طين جاف فجعلهم كعصف مأكول، يعني أصبحوا مثل ورق الزرع إذا جاءت عليه الحيوانات وأكلته ثم داست عليه بأرجلها. هل فهمتم سورة والفيل وأحببتم؟ وأحببنا الفيل. أريد الذهاب إلى حديقة الحيوان ليتعرف على الفيل.